السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد سيكونس جديده اللي كتعلق ب لي دوكيومون كونطابل اللي تكونوا في واحد لونتربريز وغادي نعرفوا ايغالمون نشوفوا لو جورنال اللي هو ان دوكيومون كونطابل باغمي اوتر. دونك في لو توتال عندنا لي دوكيومون اللي كنلقاو في لونتربريز وخاصين بلا كونطابيليتي كاينين 5. دونك كنا شفنا لو بيلون، شفنا لو سي بي سي. دونك دابا غادي نشوفوا لو جورنال هو 3 وغادي يبقى لينا لا بالونس و لو غران ليفر. دونك هاد لي 5 دوكيومون كونطابل. دونك كيف ما قلنا ان شفنا جوج من قبل، اليوم غادي نشوفوا الثالث ومن بعد غادي يبقى لينا لو غران ليفر et la balance des comptes. Donc, l'organisation de la comptabilité fait appel à des pièces comptables à titre de support et à des documents comptables de synthèse. Donc, قالوا لنا هنا بأن la comptabilité راه فيها des pièces comptables. هاد les pièces comptables هما هادوك les factures, les chèques, les bons de caisse. Donc, هما les documents qui servent de base à la circulation de l'information comptable. دونك انا ملي كنبغي ندير لونغيسترومون ديال واحد لوبيراسيون تتكون يا اما اون فاكتور يا اما اون شيك ولا ان شيك يا اما دي بون دو كاس ولا دي كيتونس. دونك هادو دي بياس اللي هما اللي كتكون فيهم ديك لانفورماسيون كونطابل باش ندير ليها لونغيسترومون. دونك اي اوبيراسيون كونطابل عندها واحد اون بياس اللي كتجيستيفيها، هي اللي كتكون فيها اللي كتحمل لينا ديك لانفورماسيون كونطابل. بالنسبه لي دوكيومون كونطابل كومبرين اسونسيالمون لو جورنال، هما دوك اللي قلنا عندنا 5 ما بينهم لو جورنال هو اللي غادي نشوف اليوم، لو غران ليفر نشوفوه من بعد، لا بالونس دي كونت. Le journal est le support qui permet de vérifier que la partie double est respectée. Donc كنا في الحصص الاولين اللي درنا شرحنا داك لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل وقلنا ان لو توتال دو باسيف خاصو يكون ايغال توتال دو لاكتيف. دونك هذاك لو جورنال هو واحد لو مويان اللي كيمكنني انني باش ندير لا فيريفيكاسيون كو هذيك لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل راه ريسبكتي. يعني خاصني نحسب في لو جورنال كاع داكشي اللي سجلته في لي زومبلوا ولي مونطون اللي مسجلين في لي ريسورس خاصني نلقاهم ايغو يعني متساويين. Il enregistre, le journal, les opérations effectuées par l'entreprise dans l'ordre chronologique. Donc, le journal est un document comptable qui fait le bilan, la situation de patrimoine de l'entreprise, qui fait le CPC, qui fait les produits et les charges, qui fait le résultat de l'exercice. Donc, dans le journal, il s'agit les opérations. Donc, كيف ما شفنا ان لو بيلون راه ما كيسجل ليا والو والسي بي سي ايغالمون. دونك لو جورنال هو واحد الدوكيمون اللي كنسجل فيه هذوك لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز. قالوا لينا دون لوردر كرونولوجيك، يعني في التسلسل الزمني ديالهم. يعني هاد لوبيراسيون وقعت اليوم غتسجل في الجورنال بلومبلوا ديالو بلو ريسورس ديالو، ومثلا لوبيراسيون غادي توقع غدا من بعدا غتجي من بعدا في التسجيل. يعني كاين واحد لوردر كرونولوجيك كيحترموا هذاك لو جورنال. لي زيكريتور سون ريبريز دون لي كونت دو غران ليفر. دونك من بعد كيجي الدور ديال لو غران ليفر كنهزوا منه هذوك لي زيكريتور اللي سجلنا في لو جورنال وكنحطوهم في لو غران ليفر. لو غران ليفر وهذاك لو غران ليفر قلنا هو من بعد غادي نشوفوه كوم ان انسومبل دي كونت اللي هذوك لي زانفورماسيون ديالو كنلقاوهم في لو جورنال. لو غران ليفر اي لونسومبل دي كونت دون انتربريز. دونك لو غران ليفر كيجمع ليا كاع هذوك لي كونت من واحد اللي شفنا حتى ل 8. دونك 8 كلاس اللي خاصين بلا كونطابيليتي جينيرال كلاسي دون لوردر دو بلان كونطابل. يعني لوردر دو بلان كونطابل هو داك التسلسل اللي كاين في بلان كونطابل بادين بلا كلاس 1 2 3. دونك هذاك التسلسل هو اللي كنسجل به في لو غران ليفر. يعني كنبدا بكلاس 1 2 جوسكا لا كلاس 8. لا بالونس دي كونت دونك هنا كيعطيوني غير
دي زانفورماسيون اللي هما قلال على هاد لي دوكيومون كونطابل. من بعد غادي نشوفوا كل واحد بوحدو. دونك لو سانكيام دوكيومون كونطابل اللي هو لا بالانس دي كونت هو لو سيبور كونطابل كي ريكابيتول pour tous les comptes les mouvements de la période et le solde. يعني من بعد ما كندير لو غرون ليفر ديالي كندوز لا بالانس اللي كيجمع ليا كاع دوك لي كونت ولي موفمون ديالهم. يعني واش دونك لي موفمون اللي كاينين في الديبي وفي الكريدي ولي سولد كنحسب هذاك لو سولد، ومن هذاك لا بالانس كنصاوب لو بيلون دو لا كلوتير، يعني البيلون اللي غادي يكون في نهايه السنه. Donc voilà les pièces comptables émises. Donc هذوك les pièces comptables émises هما اللي خارجين من الشركه. مثلا درنا واحد لافونت ولا فكنصيفطوا معاه واحد لا فاكتور ولا واحد لو شيك. كاين لي بياس كونطابل روسي هما اللي كيجيونا من عند لي فورنيسور من عند لا بنك وداكشي كيدخلوا لونتربريز. كنديروا لا سيزي ديال لي زوبيراسيون. قلنا التسجيل ديال لي زوبيراسيون تيكون في لو جورنال، هو هذا غادي نشوفوه اليوم كيفاش انني نسجل لي زوبيراسيون في لو جورنال. من بعد لو جورنال كنصاوب لو غرون ليفر اللي هو ان انسومبل دو كونت. من بعد هذوك لي كونت كندوزهم لا بالانس، عاد كنصاوب لو بيلون فينال ديالي. دونك لو جورنال قلنا la tenue du journal correspond à un besoin de classement chronologique des faits comptables. Donc عندي des faits comptables وما دوك les opérations كندير لهم واحد classement chronologique. قال لك tenir le journal est l'une des contraintes de la comptabilité, une obligation légale. Donc قلنا ان la comptabilité هي obligatoire، يعني ان باش نصاوب لو جورنال ديالي دونك راه ماشي هو اختياري، فان لونتربريز هي مجبره باش دير لو جورنال. هو الدور ديالو انه كيعطينا الفورني ان اليمون دو كونترول دي زونجسترومون كونطابل. قلنا انه هو اداه اللي كتمكنني من لا فيريفيكاسيون ديال واش انني درت لو ريسبي ديال لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. يعني كاين واحد لو كونترول كنشوف ان لو توتال ديال لي ديبيت égal total de crédit. Le journal est donc un registre obligatoire de tout système comptable. C'est obligatoire. Alors, nous faisons la présentation du journal. Qui fait le journal? Présentation de une écriture au journal comprend la date de l'opération, les numéros et les intitulés des comptes débités et crédités. Donc, avec le journal, من بعد نشوفوا لا فورم ديالو. كنبدا كنحط لا دات يعني التاريخ ديال لوبيراسيون اللي درناها، كنحط لي نيميرو اللي كاينين في بلان كونطابل ديال لي كونت، مثلا واش لا كلاس 5 ولا لا كلاس 4 كناخذ هذاك لي نيميرو ولي زانتيتولي دونك السميه اللي كاينه ديال لي كونت في البلان كونطابل، مثلا واش لا بنك ولا لا كيس ولا كليون ولا كاع دوك لي كونت كاينين في البلان كونطابل. اللي هذوك لي كونت اللي غنحط في الديبي ولي كونت اللي غنحط في الكريدي نحط لهم لي نيميرو ديالهم والسميه ديالهم. لي سون فون تيني اون دو كولون. دونك لي سون في الجنب كندير واحد دو كولون، اون كولون كي كوريسبون او ديبي خاصه بلو ديبي دي كونت كنحط فيها ديك لا سوم اللي خاصه بها، و لوطر كولون كوريسبون او كريدي دي كونت، يعني هذاك لو كونت اللي درنا ليه لو كريدي غادي نحط لا سوم ديالو في لوطر كولون ديال لو جورنال. لو ليبيلي، لو ليبيلي هو هذاك البياس كونطابل مثلا اللي سجلنا واش اشا واش فاكتور نيميرو واش شيك، هما لي زوبيراسيون ا انregistrées sont en général matérialisées pour le comptable par des documents. قلنا اما واش شيك نيميرو، مثلا عندنا فاكتور كنحط فاكتور نيميرو. دونك هذاك الليبيلي هو بحال لو تيتر ديال لوبيراسيون. Donc, chaque écriture est appuyée d'une pièce justificative. Donc, il y a une pièce justificative. Et là, un chèque, il y a un numéro de chèque, le libellé, le journal. Quand on dit l'opération, et là, le chèque, il y a le chèque numéro maintenant. Donc, justificatif daté et susceptible d'être présenté à toute demande.
دونك هذاك لو ليبيلي ولا هذوك لي بياس جوستيفيكاتيف انا مثلا درت واحد لوبيراسيون سجلت واحد لا فاكتور دونك هذيك لا فاكتور راه هي الا مثلا وقع ولا مثلا هذوك لادمينستراسيون فيسكال ديال الضرائب ولا جاو مثلا بغاو ديك الحجه ديال هذيك لوبيراسيون فكنعطيهم هذيك لا بياس جوستيفيكاتيف دونك الا داروا لي اون دوموند دونك اي طلب ديال هذوك لا جوستيفيكاسيون كنعطيهم هذيك البياس اللي هي justificative. L'article au journal peut être simple ou composé. L'article est simple lorsqu'il y a un seul compte à débiter et un seul compte à créditer. Donc, هنا كيبغي يقول لنا انه كيف ما شفنا في الاول ان شاك اوبيراسيون كتعطينا على الاقل دو كونت ولا اكثر. دونك كنسمي ان لو جورنال سامبل هو فيه هذيك لوبيراسيون كتعطيني دو كونت واحد ديبي واحد كريدي. دونك هو هذا نعطيو التسجيل ديال لو جورنال كندير قلنا النيميرو ديال لو كونت ديال لو ديبي دونك تحتو كندير حيت هنايا عطاوني دو كولون اللي هما سيباري دونك في الغالب انهم تيكونوا كولون وحده دونك الفوق كندير النيميرو ديال لو كونت ا ديبيتي تحتو كندير النيميرو ديال لو كونت كريدي دونك كنسجل هذاك السميه ديال لو كونت هنايا قلنا من لو بلان كونطابل هو لو نون دو كونت ا ديبيتي دونك في الوسط ديال لو جورنال كندير لو نون ديال لو كونت اكريديتي هنا كنحط لا سوم ديال الديبي وهنا كنحط لا سوم في هذه الجهه ديال الكريدي اللي قلنا انه تيكونوا ايغال دونك هنا عطاني غير اكزومبل بواحد الجورنال اللي هو سامبل فيه كونت واحد ا ديبيتي وكونت واحد ا كريديتي وقلنا لتحت كنديروا ليبيلي ناتور ديال لوبيراسيون واش اون فاكتور واش اون شيك واش اشا ولا فونت دونك هذه غير بريزونطاسيون سامبل ديال واحد لو جورنال. بالنسبه للارتيكل كومبوزي تيكون عندي قلنا اكثر من دو كونت ا يوتيليزي دونك كاينين هنا دو كونت ا ديبيتي كنحط لي سوم ديالهم هنايا زاد عاوتاني هنا troisième وهنايا عطاونا دو كونت اكريديتي دونك لوبيراسيون تقدر تعطيني لوبجي ديال واحد بليزيور كونت انا الا فهمت لو برينسيپ قلنا ديال لا بارتي دوبل وكيفاش انا ندير لونجسترومون ديال لي زوبيراسيون في الجورنال دونك فما غيكونش عندي مشكل دونك ديما خاصني قلنا نلقى ان في الجورنال توتال ديال لو ديبي هنايا خاصو يكون ايغال توتال ديال لو كريدي ونحط هنا لي بيلي اللي قلنا هذيك لا بيس جوستيفيكاتيف ديال لوبيراسيون دونك هنا كيشرحوا لينا الكولون واحد اللي هي قلنا ريزيرفي ديال النيميرو ديال لو كونت ا ديبيتي بالنسبه لهاد الكولون واحد وجوج قلنا غالبا تيكونوا مزديين يعني كندير الفوق النيميرو ديال لو كونت ا ديبيتي تحتو كندير النيميرو ديال لو كونت كريديتي كنمشي لا لين 3 دونك اللي هي هذه باش مثلا ها هي لا لين 3 كنحط لو نون دو كونت ا ديبيتي قلنا لا لين 4 هي هذه كنحط الوسط لو نون دو كونت اكريديتي لا كولون 5 هما هادو ديال لي سوم ا ديبيتي اي لا كولون 6 هي اللي كتكون قلنا هادوك لي كولون ديال لي مونطون كنقسمهم على جوج اللي على اليسار كنحط فيها لي سوم ديال لي ديبي اللي على اليمين كنحط فيها لا سوم ديال الكريدي قالوا لنا انه sur la première ligne entre les lignes 3 et 4 s'inscrit la date de l'opération donc la date de l'opération ديما كتجي هنا الفوق كنديروها هنايا الوسط دونك في هذا الخط هذا من بعد غادي نشوفوا واحد ليكزامبل كنديروا لا دات ديال لوبيراسيون هنايا lorsque plusieurs opérations se présentent en même date يعني درنا واحد plusieurs opérations في نفس النهار on mentionne la date une seule fois avec le premier article. Le premier article يعني la première opération الفوق كنسجل la date ديال اليوم ومن بعد هذوك اللي تحتها كندير seulement la mention du temps. donc abrégé كنحط هاد لا لتر اللي هي دي دونك كنبقى نسجلهم قلنا بالنسبه لي زوبيراسيون اللي وقعوا في نفس النهار.
Donc, la ligne numéro 7 contient un libellé explicatif. Donc, libellé, c'est la pièce justificative. Pour être précis, fera appel aux références des documents commerciaux. Donc, numéro de facture, il y a une facture, l'opération de la vente ou l'achat, ou le numéro de chèque, ou là. Donc, ديما كندير واحد l'opération وكندير le libellé ديالها. Donc, كاينه واحد الملحوظه مهمه هو انه chaque opération في الجورنال كنسجلوها بوحدها. كندير لها ليبيلي ديالها وكنسد هذاك لو جورنال عاد كنزيد لوطخ اوبيراسيون اللي بلا دات ديالها وقلنا انهم الا كانوا في نفس النهار فكندير هاد لا ليتر ديال دي هاد لا مونسيون ديال دي يعني ديتو يعني عندهم يعني وقعوا في نفس النهار وكنسجلها حتى هي بالليبيلي ديالها. دونك ما يمكنش ان جورنال نشرك فيه كاع لي زوبيراسيون. دونك كل اوبيراسيون كتبان ليا بوحدها. Donc, on a l'utilité du journal. La loi a rendu obligatoire le journal à une fin bien précise. Le journal, quand il est tenu selon les prescriptions légales, est un instrument de preuve en justice. يعني ديما أن الكونتابيليتي هي obligatoire pour l'entreprise. علاش؟ فيما أنه مثلا كيوقعوا شي مشاكل كنعرفوا أن لا ناتور ديال الريلاسيون ما بين لونتربريز ولي كليون لي فورنيسور فيقدروا يوقعوا مشاكل. دونك هذاك لو جورنال كيشكل ليا واحد البياس جوستيفيكاتيف انه كدليل كنستعملو. دونك كاينه المحكمه التجاريه كطلب ليا داك لو جورنال مثلا انني درت هاد لوبيراسيون في لا دات فلانيه ولا انه مثلا ملي كيكون هذاك لو كونترول فيسكال كيجيو مثلا لونتربريز ملي كدير لا ديكلاراسيون ديال لي ريزولطا ديالها كاين واحد لو كونترول كيجيو دي كونترولور كيجيو للشركه وكيقلبوا لي دوكيومون كونطابل. دونك من هذوك لي دوكيومون كيلقاو لو جورنال كيشوفوا لو جورنال ديال لونتربريز واش بيان بريسي واش محترمينو مزيان. لو جوج peut en exiger communication. Le commerçant qui présente un journal conforme aux exigences du code du commerce peut l'utiliser contre tout litige. Donc ديما هنا في الناحيه القانونيه ان هذاك لو كوميرسون ولا لونتربريز يقدر يوتيليزي هذاك لو جورنال ديالو دونك في المحكمه. L'inscription dans le journal permet de reconstituer l'ordre chronologique des opérations. كنعرف ان لو جورنال كيتبع ليا l'ordre chronologique يعني التسلسل الزمني. لي زوبيراسيون اللي تسجلوا هذا النهار دونك كنسجلهم هما الاولين اللي جاوا الغد كيتسجلوا من بعدهم. دونك ما كيكونش واحد الاختلاط في ذاك التسلسل الزمني وانما نهار بعد نهار كيتسجلوا ليا لي زوبيراسيون في احترام التسلسل الزمني. L'inscription des faits comptables. Donc, l'inscription des faits comptables, nous avons la passation des écritures dans le journal dans un ordre chronologique, ne permet pas au comptable d'intercaler une opération supplémentaire entre deux écritures pour éviter toute fraude de ce genre. Le journal est tenu sans laisser de blanc. Donc, sans laisser de blanc, ما يمكنش نخلي واحد ليكريتور الوسط مثلا اللي هي على بياض ما نكتب والو. دونك اي اوبيراسيون كنلقى داك التسلسل هذاك لوردر كرونولوجيك وكنلقاهم كاملين مسجلين دي زوبيراسيون. دونك حتى داك لو كونطابل الا بغى يدير اون فرود يعني كاين بعض الشركات لو كونطابل ديالهم كيبغي يغش باش انه ما يديرش ديكلاراسيون كامله ديال لي ريزولطا باش انه ما يخلصش الضرائب بزاف. دونك لو جورنال خاصو يكون مسجل ليا كاع هذوك لي زوبيراسيون اللي وقعوا في هذاك l'ordre par ordre chronologique. Comme les débits doivent équilibrer les crédits, les débits les crédits sont équilibrés, un premier contrôle arithmétique pourra être effectué par l'addition de chaque colonne du journal. Donc, le contrôle qu'on dit le journal, هو كنجمع هذاك la somme ديال les débits كاملين على somme ديال الكريدي خاص يعطيوني تساوي. إلا ما كانش هناك تساوي راه كاين مشكل في لو جورنال ديال لونتربريز. دونك الريزومي هو انه لو جورنال est donc un registre comptable où le commerçant enregistre par ordre chronologique les opérations qu'il effectue dans le cadre de l'exploitation de son commerce. قلنا اي اوبيراسيون دارتها لونتربريز فراه كتسجل في لو جورنال.
La tenue du journal est obligatoire pour la tenue d'une comptabilité régulière. Donc, باش ان تكون الكونتابيليتي ديالي ريغوليير قانونيه ومحترمه محترمه للقوانين، دونك فخاص يكون عندي ان جورنال. دونك هنا غادي نشوفوا اكزامبل، وعاد من بعد غادي نعطيكم تمرين اللي فيه واحد المجموعه ديال لي زوبيراسيون ونحاولوا اننا نسجلوهم في الجورنال. دونك هاد ليكزامبل عندنا في لا دات 1/11 chèque remis au fournisseur numéro, donc عطاني هاد النيميرو 00 1245 وعطاني لو مونطون. دونك هاد لوبيراسيون الا بغيت نمشي ندير لو جورنال عندي كاع لي زيلامون ديال لو جورنال مسجلين هنايا. اول حاجه عندي لا دات اللي هو 1. دونك خاصني نعرف فين نحط لا دات. chèque remis au fournisseur يعني لونتربريز خلصات الفورنيسور ديالها عطاتو ان شيك، يعني لا بنك هنايا هي لا ريسورس خاصني نحطها في الكريدي، وفي لو ديبي غادي نحط لو كونت فورنيسور. دونك هذيك لا بنك عندي قلنا خاصني نحط الرقم لو نيميرو ديال اللي كاين في البلان كونطابل اللي هو في لا كلاس 5 51 41. غادي نحطو قلنا في لا كولون اللي في اليسار في الجنب، وغادي نحط 44 11 ديال الفورنيسور حتى هو النيميرو ديالو، ونحط لو مونطون 5000. دونك انا احترمت واللي بيلي عندي هو هذا الشيك النيميرو ديالو هو هذا. دونك ملي تيكون واحد لو كونترول كيقول لك عطيني هذا الشيك نيميرو جبد لي هذا لو شيك، دونك هو اللي كيدل بان لونتربريز عطات هذاك لو شيك الفورنيسور فلان. دونك دوزيام اوبيراسيون كاينه في هاد لا دات. دونك خاصني نسد لو جورنال ونبدا اون نوفيل اوبيراسيون اللي فيها لا فونت دو برودوي فيني فاكتور نيميرو 4. دونك 15000 درهم ريغلي اون اسبيس et 5000 à crédit. دونك لونتربريز في هاد لا دات باعت لي برودوي فيني، دونك هما هاد لو كونت ديال لا كلاس 7 لي برودوي هو لا ريسورس ريغلي اون اسبيس ب 15000 درهم. دونك لا كيس 51 غادي نحطها في لو ديبي، وغنزيد في لو ديبي عاوتاني 5000 درهم ديال لو كليون. دونك عندي دو كونت ا ديبيتي اي ان كونت ا كريديتي. دونك في هذاك الكلاسمون اللي قالوا لي ما بين ان جورنال اللي هو سامبل وجورنال اللي هو كومبوزي، دونك هذا غادي نقدر نسميه جورنال كومبوزي. علاش؟ لانه عطاني دو ديال لي كونت ا ديبيتي وواحد ا كريديتي، يعني ثلاثه ديال لي كونت ا يوتيليزي. لو ليبيلي هو فاكتور نيميرو 4. بالنسبه للتروازيام اوبيراسيون لو 5/11 achat de matière première. l'entreprise شرات matière première. donc fournisseur رسل لي هذيك لا فاكتور نيميرو A12 20000 درهم à crédit. donc هنا l'achat هي l'emploi، la ressource ديال l'opération هو هذاك لو فورنيسور، لو ليبيلي. donc 6111 هو النيميرو ديال لو كونت 6111 كاين في البلان كونطابل لا كلاس 6 concerne les achats de matières premières. بالنسبه للفورنيسور راه هو 4411. دونك ها هما قال لك باسي او جورنال لي زوبيراسيون دو نوفمبر. دونك كنحط لا دات قلنا الوسط الفوق هنايا. بالنسبه للبروميير اوبيراسيون قلنا ان لا بنك ولا لونتربريز عطات واحد لو شيك الفورنيسور ديالها خلصات. كنسد دونك كنفرق ما بين لو زوبيراسيون لي دات. الا كان عندي قلنا لا ميم دات فهنايا ما كنديرش كنعاودش 1/11 وانما كندير دي، هذاك لا ليتر دي اللي قلنا ابريفياسيون ديال ديتو، يعني هاد لي زوبيراسيون بجوج داروا في نفس النهار. دونك بما ان هاد لي دو جور سون ديفيرون، لونتربريز دارت واحد نوفيل اوبيراسيون اللي هي لا فونت دي برودوي، باعت الكليان ديالها خلصها بواحد المونطون ديال 5000 و لو كليون 15000 درهم. دونك هنا كما كنا شفنا في ليكزامبل فوق انه كاين واحد، دونك قلبوا لينا ما بين كليون لا كيس، حيت قال لنا هنايا 15000 درهم ريغلي اون اسبيس، يعني في الجورنال خاصني نحط هنا في لا كيس 15000 درهم، وفي لو كليون هو ا كريدي غنسجلوا لو مونطون ديال 5000 درهم. دونك ديما قلنا هذا هو لو ليبيلي، هادو هما
لي نيميرو ديال لي كونت قلنا اللي تكونوا اديبيتي تكونوا الفوق واللي اكريديتي كنديرهم لتحت. دونك دو كونت اديبيتي اي ان كونت اكريديتي، وديما قلنا انه كاين ليغاليتي ما بين لو توتال ديبي و توتال دو كريدي. دونك في لا دات ديال 15 11 l'achat de matière première à crédit. Donc la ressource de l'opération est le fournisseur, l'emploi est achat de matière première, la classe 6. دونك لو جورنال قلنا كيخدم ليا كاع هذوك لي كونت من 1 حتى ل 8 ولا الا كان كاع ديال لي كونت سبيسيو لي كونت اناليتيك 9 و10. دونك حنا اللي كنخدموا دابا غير بلي كونت ديال الكونطابيليتي جينيرال اللي هما من 1 حتى ل 8. دونك لا كلاس 6 داخلين، لا كلاس 4 هما الفورنيسور. دونك هنا نساو انهم ما داروش لو ليبيلي، دونك خاصنا نديرو ديك لا فاكتور نيميرو A12 اللي رسل لينا قلنا لو فورنيسور. اي بالنسبه 26 انه لونتربريز هنايا دونك عندنا لوبيراسيون 26 11. دونك ما مدخليناش لينا هنايا في التمرين. دونك هاد لوبيراسيون شنو كتبغي تقول لنا؟ بانه لو كليون عطانا خلصنا بواحد لو شيك اللي هو نيميرو 00 1230 بواحد المونطون ديال 10000 درهم. دونك هذاك لو شيك حطيناه في لا بنك ديالنا. دونك لا ريسورس ديال لوبيراسيون هو لو كونت كليون.